يمكن أحلى شي صار بحياتي هالسنة وأصعب شي. الفكرة هي إنه نحن موجودين وبدنا نثبت إنه نحن موجودين، وهذا الوقت إنه نقول كل شي بدنا نقوله. إذا هلأ ما كان الوقت، إمتى رح يكون الوقت؟ بعض العالم عم بيقولوا إنه هيدا ما خصه بالثورة، شو جايب الهوموفوبيا على الثورة؟ لا، كل شي خصه، وهلأ بدنا نحكي عن كل شي، لأنه إذا مش هلأ حكينا عن كل هول القصص ما بقى رح يطلع لنا صوت بعدين. الثورة قدرت تخلق تضامن بين العالم. هذه القصص بتضلها معك بعدين يعني، بس تطلعي من الشارع وترجعي على شغلك، هذه القصص ما بتفل معك. ما بقى بدي أحس إنه لازم سافر لمطرح حتى يكون عندي مستقبل وأقدر أحب أو أقدر أتلتقى مع مرة هونيك. في الثورة الكبيرة والثورة الصغيرة. ثورة على نفسي. لأنه we're changing the country, we're grasping things by the roots and it's difficult. رح يكون في أيام رح نحس إنه رجعنا مطرح ما كنا، بس الثورة الحقيقية بدها وقت، وإذا مش لقلنا هلأ، إذا ما شفنا هلأ النتيجة at least عن جد بدي هيدا الشيء، إنه الجيل اللي جاي ما نورثهم البلد مثل ما نحن ورثنا عليه. بدي أتعامل كإنسانة وبس، سواء كنت لاجئة، سواء كنت ترانس، سواء كنت مواطنة لبنانية، إيش ما أكون، المهم إنه أنا إلي حق وبدي أخده. حاسة إنه عبالي أعيش بهالمدينة، هي مدينتي كمان. مو عن جد ما بدي روح. بدي أكون مأكدة إنه جربت كل شيء. ما تعلم فيها بس. كان شي خيالي يعني، لحظة كلنا كنا ناطرينها وصارت في شي حيتغير جذرياً بحياتنا. ما كنت عارفة إنه كنا أكثر من مليون بهالبلد ناطرين بس هالفرصة. المرأة تملك جسمها، هي مطارح نسوية. الفكرة إنه بس بدنا نعيش، يعني كلنا بدنا نعيش. نازلين كمان شيء بهمنا كلنا وشيء بدق فينا كلنا. نازلين لشيء أكبر مني ومنك. أول شيء كشخص لبناني بده يعيش بده يتنفس، تاني شيء كمرأة، وأكيد كشخص من ال LGBT community. حسيت إنه أول مرة بشوف هالقد LGBTQ بالطريق. طلع عم أقول إنه وين أنا؟ am I in a gay street؟ أنا شخصياً كتير انصدمت وقت شفت هالقد وجود ترانس، وكتير طلعت فيهم بفتكر هن أقوى أشخاص نزلوا. حسيت إنه أنا يعني I belong لأول مرة إنه لكتير ناس. في حدا سألها لندى إنه لور بنت ولا صبي؟ فهون بتقلها لور ترانس. شو يعني ترانس؟ وإت واز مشي أبو إنه ترانس يعني 1 2 3، وقالت له أوكي، وكملنا حياتنا طبيعي وكملنا تنظيم طبيعي. فالسنس اوف كوميونيتي اللي شفته من وراء هالثورة يعني عن جد شيء بيبكي لإلي. ما كنت عارفة إنه أنا موجوعة هالقد، ما كنت عارفة إنه أنا كنت معوزة هالفرصة. كل شيء انقلي تأكره حالي هلأ عم بستعمله بهالثورة تأتقبل حالي. ثورة على نفسنا وثورة على كل شيء كان إنه خلص مدمرنا وخلينا نفقد الأمل. شعاراتنا بتشمل كل لبنان من الشمال للجنوب، من الشرق للغرب، وبتشمل كل فئات المجتمع. إلي حق أكون موجودة بالمجتمع مثل غيري، وما بقى بدي أتخبى، بدي أكون موجودة. أنا ملاك ثورتي أول شيء على الذكورية، على الطبقية، على الهوموفوبيا والترانسفوبيا، mostly على الكوربشن.
هيدا القوة أنا بالنسبة لإلي كان شيء دايماً عندي جوا، وهلأ طلع وتفجر. هيدا وقتنا، انتو خلص وقتكم، انتو خربتوا اللي خربتوه. وبدنا نسقط الهوموفوبيا بدها تفل، وبدنا نسقط الهوموفوبيا بدها تفل، وبدنا نسقط هوموفوبيا، بدنا نسقط الهوموفوبيا، بدنا نسقط الهوموفوبيا بدها تفل. الجرافيتي ولا الهتافات هن لغة الشارع، انه بحس لما بدي اغير شيء انا بدي بلش من الشارع. هيدي الثورة شعبية. الجرافيتي والشعارات اللي انعملوا بيمثلوا، بفتكر مينلي، ما I don't want to generalize، بس مينلي بيمثلوا الفئات المهمشة، الفئات اللي ما عندها صوت قد غير عالم. القصص اللي نحن منزيدها هي العالم اللي بتكون مش منتبهت لها، يعني الحديث عن اللاجئين أو موضوع المثليين أو موضوع العابرات. لما كنت بسمع شعارات مثلا كرمال اللاجئين مش رح نضل ساكتين، وكرمال العابرات رح نبقى بالساحات، أنا سمعت صح عم يحكوا هيك عن جد، عشان فئة أنا بنتمي لها، وهاي الفئة كانت طول ما أنا عايشة في لبنان تتعرض كتير للعنصرية وللقمع للاضطهاد. لما نهتف في الساحة مثل إنه عم نهتف عن كل العالم اللي منن قادرين ينزلوا، على كل العالم اللي منن قادرين يحكوا. وقت الهتافات وقت الكذا، إنه في البداية إنه لا أنا خليني بس بسمع وبراقب، ما بدي يعني أنا صوتي يطلع، بس شوي شوي لا الكل عم بيصيح، طب ليه أنا ما بدي أهتف معهم؟ لا أنا بدي أهتف معهم يا شعبي. وبعدين يصير هيدا التشانس كلهم يقولون، كلهم يعدون، تقول اف. هيدا الوقت انه نقول كل شيء بدنا نقوله، بطل في ليميتس، سقط خوفنا، سقط كل شيء، سقط كل الحيطان اللي معمرين علينا. بعيني من سيلف سنسورشيب كانت طول حياتي، بس مش بالثورة، لا هي أول مرة عن جد ما في أبداً أي سيلف سنسورشيب. صرت روح وصرت شوف على كل فيترين وعلى كل شارع وعلى كل حيط مكتوب LGBT rights، مكتوب pussy rights، مكتوب vagina power. صرت حاسة إنه في عبر، في يقول اللي بدي، فكرة إني أحمل سبراي أكتب العدالة لكل الناس هي المطلب بالأساس، مش ساكتين ومش ناسيين، بدنا حقوق المثليين، مش طالعين من الساحات، وبدنا حقوق العابرات.